السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. معكم كما العاده ايوب راضي. وجوردي ان شاء الله غادي نكملوا على الشابيتر 3 و4 اللي كنت جمعتهم لكم في زعما في درس واحد. داكا كانت الحصه اللي فاتت هضرنا على نوع البركان افيوزيف في المنطقه ديال لا دورسال اوسيانيك او منطقه التباعد. داكا وتكلمنا على الكابرو والبازار، اعتبرناهم بانهم هما لي غوش اللي كاينين في هذيك المنطقه ديال لا دورسال اوسيانيك، هما لي غوش ماغماتيك ديال الفولكان افيوزيف. داكا دابا غادي نشوفوا المنطقه ديال التقارب. داكا منطقه التقارب يعني في منطقه السبدكسيون. داكا ديال التمر او الغيره الصفيحه المحيطيه مع الصفيحه القاريه، او كنسميوها لا زون ديال الكونفيرجونس يعني التقارب كونفيرجونس. دونك نوع البركان في هذه المنطقه هذه، نوع البركان عندنا فولكان اكسبلوزيف. داكا هذا لو فولكان اكسبلوزيف هو اللي كتشوفوه قدامكم دابا في الشاشه. دونك من المميزات ديالو ان اول مميز انه غري. داكا كيف ما كتشوفوا معايا اول مميز انه غري. داكا لا كولور ديالو اي غري. داكا ثاني مميز انه دونجورو بارابور لوطر فولكان دونجورو. داكا مميز ثاني. دونك كيتميز عاوتاني انه ريش اون غاز. داكا شنو اخر؟ انه ريش اون فابور دو. شنو اخر؟ ريش اون يعني فيه الماء بزاف. داكا اي اوسي بيان نقدروا نقولوا بانه نقولوا بان لا لاف ديالو عنده لاف فيسكوز. لا لاف فيسكوز بارابور البركان اللي كنا تكلمنا عليه في لا زون ديال لا دورسال اوسيانيك. صافي تكلمنا على البركان افيوزيف، قلنا بان لا لاف ديالو سيتي لاف فلويد، هذا عنده لا لاف فيسكوز وفيه فيه بوكو ديالاش ديال الانفجارات لي زيكسبلوزيون. داكوغ فيه بزاف ديال الانفجارات. دونك هادو هما لي كاركتيرستيك ديال هاد الفولكان او عفوا ديال هاد لو فولكان اكسبلوزيف. هاد البركان اكسبلوزيف انفجاري. داكوغ انفجاري متفقين. نقدروا نقولوا كذلك ومثال بان هاد البركان تيكون فيه دخان. داكا فيه لو فيمور. داكا دونك فيه الدخان. دونك هادو هما المميزات اللي تقدروا تعقلوا عليهم وتحفظوهم متفقين باركور، اللي كيميزوا لينا هاد لو فولكان اكسبلوزيف الانفجاري اللي كتميز به المنطقه ديال السبدكسيون. داكا عاد نقول لكم شنو هي السبدكسيون ديجا شرحتها، واللي كتميز به المنطقه ديال الكونفيرجونس ديال التقارب. داكا دونك نعطيتكم المميزات ديال هاد لو فولكان هذا. دابا نشوفوا العلاقه اللي كتربط ليا ما بين تكتونيه الصفائح ما بين هاد لو فولكان اكسبلوزيف. داكا كيفاش شنو العلاقه اللي كتربط لي مع هاد المنطقه ديال لا سبدكسيون وما بين هاد لو فولكان اكسبلوزيف. داكا بما انني كنتكلم على المنطقه ديال السبدكسيون ولا الكونفيرجونس، صافي ديال المنطقه ديال التقارب. صفيحه لاميريك دو سود مع صفيحه اخرى نقدر نسميها بلاك باسيفيك ولا صفيحه محيطيه دو مانيير جينيرال. داكا سي اون بلاك اوسيانيك وهذه سي اون بلاك كونتينونتال. هذه صفيحه قاريه هذه محيطيه. متفقين صفيحه محيطيه. دونك بما انها لا زون ديال سبدكسيون او لا زون التقارب، صافي كل بلاك كتقرب في اتجاه الاخرى. داكا دونك في هذا التقارب هذا شنو كيوقع؟ هاد الصفيحه المحيطيه كتنغرز تحت الصفيحه القاريه، هذا المستوى هذا. داكا هما كيتقربوا. دونك هاد الصفيحه هذه اللي هي المحيطيه انغرزت. داكا دونك ملي انغرزت هذاك لو فروتمون، هذاك الاحتكاك وهذيك لا فورس ديال الانغراس ديال لونفويسمون ديال هاد
البلاك اوسيانيك ديال هذه القاره المحيطيه او البلاك او الصفيحه المحيطيه تحت الصفيحه القاريه. شنو اللي خلاها ان اولا تنغرز هو ان لا دونسيتي ديالها الكثافه ديالها كبر من الكثافه ديال البلاك كونتينونتال. داكوغ. دونك هذا الانغراز هذا شنو عطاني هنايا؟ عطاني واحد الفيزيون بارسيال، واحد الانصهار ديال انصهار ديال لي روش. داكوغ. على هذا المستوى هذا في البروفوندور متفقين. داكوغ. هذا الانصهار هذا بيان سور. دونك لا ميم شوز عطاني اون ماغما فواحد لا شامبر. داكوغ. اي اوسي بيان هاد لا شامبر هاد الماغما غادا كتطلع كتسمى كنوليو كنسميوها لا لاف. متفقين. حتى كتخرج في الاكستيريور وكتعطينا واحد البركان على هاد الشكل هذا. واش من نوع سميتو اكسبلوزيف انفجاري. داكوغ. تيكون دونجورو بارابور لوطر. داكوغ. دونك هنا فهمتوا لا تكتونيك العلاقه اللي ربطت ليا ما بين هاد التكتونيه الصفائح وما بين هاد الوجود ديال هاد البركان الانفجاري. داكوغ. هذه هي العلاقه اللي بيناتهم. دونك حنا دابا منين عرفنا العلاقه اللي بيناتهم، علاش قبيله كنا قلنا غيش اونو صافي دير كوا صافي دير بما ان هاد الصفيحه المحيطيه ديجا فيها الماء. داكوغ. لقيتها لي انغرسات هنايا عطاتنا لا ليبيراسيون ديال لو، عطاتنا الماء في هاد المنطقه هذه. علاه كنقولوا بان هاد البركان راه غيش اونو. داكوغ. دونك اون كونتينيو. دونك هنا قلنا غيش اونو ريش اون فابور دو. سا فو دير ان هاد لو اللي هنايا وقع عليه التبخر ديالو عطانا لا فابور دو. سي بور سولا هاد البركان كيتميز بالبخار الماء وكيتميز حتى بالماء. داكوغ. وبلي غاز. داكوغ. اللي بيناتهم دابا نشوفوا نوع الصخور اللي عندنا في هاد المنطقه هذه. فولكان اكسبلوزيف. ودابا لي روش ماغماتيك. داكوغ. دونك هاد لي روش ماغماتيك لا ميم شوز نديرو كيف ما درنا في لا سيونس اللي دازت، اننا غادي نقسموهم نديروهم على شكل طابلو ونشوفوا شنو هما جوج انواع ديال لي روش اللي عندنا في هاد المنطقه. داكوغ. ونشوفوا كيفاش تكونوا لينا هاد لي روش. داكوغ. دونك ندير ان طابلو هكا اي فوالا. فوالا. الخانه الاولى غادي ندير فيها انواع لي روش ديال هاد المنطقه ديال سبديكسيون ولا كونفيرجونس ولا اللي كيجيوني عن طريق هاد لو فولكان اكسبلوزيف. داكوغ. دونك اول روش روش سميتها سميتها لونديزيت. داكوغ. الروش الثانيه سميتها الغرانو ديوريت. داكوغ. Ce sont deux roches magmatiques في لا زون ديال السبديكسيون ديال التقارب. داكوغ. دونك المميزات ديالهم نشوفوا لا ستركتور ديال كل واحد فيهم. لا ستركتور يعني البنيه. لونديزيت عنده بنيه بحال اللي كنا تكلمنا على البازار، حتى هو عنده بنيه ميكروليتيك. داكوغ. ميكروليتيك. الغرانوديوريت عنده بنيه غروني. دونك ستركتور غروني. داكوغ. كوا دوطخ غنمشيو نشوفو دابا نشوفو كال سون لي كريستو البلورات اللي عندنا في لونديزيت وفي الغرانوديوريت. نشوفو لو كريستو. دونك كال سون لي كريستو اللي عندنا عند لونديزيت. لونديزيت عنده لي كريستو اللي عندنا عند لونديزيت شنو هما؟ دونك عندنا الفيلدسبات. داكوغ. ولا دونك الفيلدسبات والبلاجيوكلاز. فاش كنتكلموا على الفيلدسبات راه كنتكلموا على البلاجيوكلاز. داكوغ. شنو اخر عندنا عند لونديزيت؟ عنده لونفيبول. Quoi d'autre? Le pyroxène. L'amphibole, pyroxène, plagioclase et le feldspar. D'accord. بالنسبة للغرانوديوريت شنو عنده؟ عنده الميكا، الكوارتز. داكوغ. عنده الفيلدسبات والبلاجيوكلاز
feldspathe ou plagioclase. D'accord. Et en plus de ça, on a l'amphibole. Ça veut dire quoi? Ça veut dire le farq فين كاين. الفرق هو ان الغرانيوليت عنده الميكا وعنده الكوارتز. داكوغ. اما اللونديزيت ما عندوش الميكا والكوارتز، عنده البيروكسيد. داكوغ. دونك هذا هو الفرق اللي كاين. نمشيو دابا لا طاي دي كريستو. لا طاي عند لونديزيت عنده طاي ديال الكريستو ديفيرونت مختلف. داكوغ. بالنسبه للغرانيوليت عنده اون طاي غروند. داكوغ. نمشيو دابا للتيب دو كريستاليزاسيون، نوع تبلور. تيب دو كريستاليزاسيون. لا كريستاليزاسيون كيفاش داير؟ نوع التبلور اما تبلور كلي او غير كلي. بالنسبه للونديزيت عنده تبلور غير كلي. دونك انكومبليت كريستاليزاسيون انكومبليت. علاش؟ حيت عندها لا présence de la pâte vitreuse. D'accord. بالنسبه للتبلور عند الغرانيوليت تبلور كلي. داكوغ. كومبليت عفوا كريستاليزاسيون كومبليت. علاش؟ لان عندها l'absence de la pâte vitreuse. تبلور كلي كيبانوا البلورات الصخره كتبان توتالمون كريستاليزي حيت ما فيهاش هذيك السبستانس اللي نو كريستاليزي. هذه كتبان هذه الكريستاليزاسيون انكومبلي ما كملش حيت فيها هاد لا بريزونس ديال لا بات فيتروز. داكوغ. فوالا. دونك هذا هو الفرق ما بين لي روش. متفقين؟ هذا هو الفرق ما بين لي روش اللي عندنا في هذه المنطقه ديال لا سبدكسيون او بيان لي روش ماغماتيك ديال البركان الاكسبلوزيف. داكوغ. دابا نشوفوا كيفاش تخياو ليا هاد لي روش بحال لا ديرنيير فوا. ولكن كيف ما كتلاحظوا معايا دونك بالنسبه لونديزيت راه لاحظتوا معايا كيشبه البازالت، حتى هو عنده ستركتور ميكروليتيك، حتى هو لا طاي ديال لي كريستو ديفيرون، وحتى لا كريستاليزاسيون انكومبليت، وحتى الغرانيوليت كيشبه الكابرو. باش تعقلوا عليهم بان الغرانيوليت كيبدا بواحد الجي لا ستركتور ديالو حتى هي كتبدا بالجي غرونو، وحتى لا طاي ديالو كتبدا بالجي ها هي غروند. داكوغ. باش تعقلوا عليه مزيان. داكوغ. اي اون بليس دو سا حتى الكابرو كيتبدا بالجي. صافي دير الكابرو حتى هو كيشبه الغرانيوليت. الفرق بيناتهم هما لي كريستو. داكوغ. هما لي كريستو. راه كاين فرق ما بين لي كريستو. دونك تقدروا تقولوا بان لونديزيت كيشبه البازالت، الفرق غير في لي كريستو، او الغرانيوليت كيشبه الكابرو اللي شفنا في هذيك لا زون ديال لا دورسال اوسيانيك. الفرق غير في لي كريستو حتى هما. داكوغ. دابا نشوفوا كيفاش تكونوا ليا هاد الصخور. كيف ما كنت شرحت البازالت والكابرو، نشرح دابا الغرانيوليت او لونديزيت. ديما كنتكلم على هاد المنطقه ديال التقارب. دونك هذه قاره او نقولوا بلاك اوسيانيك. سي اون بلاك اوسيانيك، صفيحه محيطيه كيوقع لها الانغراز تحت واحد الصفيحه اللي قاريه. صافي هذه بلاك كونتينونتال. داكوغ. من بعد ما كيوقع لي الانغراز هنا واحد لا ليبيراسيون ديال لو وارتفاع ديال درجه الحراره كيعطيني واحد الفيزيون بارتيال، واحد الانصهار ديال الصخور. هذا الانصهار ديال الصخور كتكون عندي واحد الصهاره، واحد الماغما. هاد الماغما كتجمع ليا في واحد لا شومبر. داكوغ. من بعد ما كتجمع هاد الماغما في لا شومبر هي كتطلع لا سيرفاس. من حدا تطلع قلت لكم كتولي سميتها لا لاف. لا لاف ديال هاد الفولكان اكسبلوزيف سي تو لاف فيسكوز. متفقين؟ ولكن في الطريق ديالها هي كتطلع كيوقع التبريد في البروفوندور، في العمق. دونك ديجا قلت لكم سي ان refroidissement في البروفوندور لون بطيء، او كنقولوا بانه في البروفوندور يعني في العمق. داكوغ. بما ان هاد الريفرويديسمون لون وفي البروفوندور شنو كيعطيني؟ هو اللي كيعطيني الغرانو ديوريت. الغرانو
ريت. داكوغ. وما عنديش لاباط فيتروز. والكريستاليزاسيون هنا كومبلي كامله، التبلور كلي. داكوغ. دونك هذا لو وقع تبريد بطيء في العمق. اما لا طلعت لا لاف الفوق حتى فاش كتخرج عن طريق البركان، متفقين؟ كيوقع لها واحد التبريد، كيوقع لها واحد التبريد سريع، دونك غوفخواديسمون رابيد. متفقين؟ غوفخواديسمون رابيد سريع. هاد الغوفخواديسمون رابيد دونك كيكون ليا لاباط فيتروز. داكوغ. وفين في لا سيرفاس يعني اون كونتاكت مع لير، مع الهواء ومع لو، مع الماء. شوفوا شنو كيعطيني، ولا كيعطيني لونديزيت، اون صخره الاونديزيت. داكوغ. متفقين؟ دونك هنايا هادشي مفهوم. انا نحاول انني نعاود نلخصو كيف ما لخصت نوع الصخور ديال لا زون ديال الدورسال اوسيانيك، نعاود ندير حتى ديال لا زون ديال السبديكسيون بالطريقه اللي كنت درتها هذيك المره. داكوغ. شوفوا معايا باش تفهموها مزيان. شوفوا معايا. دونك هاد لا زون ديال السبديكسيون، هاد لا زون ديال السبديكسيون، متفقين؟ شنو عندي في هاد لا زون؟ عندي تكون لي واحد بركان اكسبلوزيف. عندي بركان اكسبلوزيف. كنت عطيتكم المميزات ديالو. هاد البركان هذا شنو عطاني؟ عطاني واحد الفيزيون، يعني انصهار ديال الصخور، فيزيون بارسيال ديال اش؟ دو روش، ديال لي روش. داكوغ. فين عطاني هذا؟ عطاني جمعت لي هاد الماغما، دونك راسومبلونس du magma dans une chambre magmatique. دونك من بعد ما تجمعات اما وقع لها تبريد بطيء، دونك غوفخواديسمون، ندير غير ار دابا، غوفخواديسمون لون في البروفوندور. شنو عطاتني؟ غرانيولوريت، ديوريت ما فيهش لاباط فيتروز، ولا تبريد غوفخواديسمون رابيد، درت غير ار رابيد صافي تبريد سريع. شنو عطى في لا سيرفاس يعني في السطح؟ شنو عطاني لونديزيت. هنايا تكونات لي لاباط فيتروز، ولا كريستاليزاسيون هنايا انكومبلي، هنا كومبلي. داكوغ. هنا لا ستركتور ميكروليتيك، هنا ستركتور غرون. دونك الى هنا كنكون وصلنا لنهايه هذا الشرح ديال لي دو شابيتر 3 و 4 فيما يتعلق بنوع البراكين في المنطقتين التباعد والتقارب، وكذلك نوع الصخور في المنطقتين التباعد والتقارب. كنتمنى تكونوا استفدتوا معايا ان شاء الله، وانكم تخليوا لي كومونتير اشاك فوا لما فهمتش شي حاجه ولا هذا، دونك يخليها ليا وانا نقدر نعاود نشرحها في الفيديو اللي جاي ان شاء الله. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، بارطاجيوه مع الماكسيموم باش هكا تعم الفائده وكلشي يستافد ان شاء الله. دونك خليت لكم الراحه وكنقول لكم باي باي.